سلام. هذا الفيديو اليوم باش نتضامنوا مع خونا ولد بلادنا سعد المجرد من بعد هذا الحكم القاسي اللي صدر في حقه مسكين. الله يصبر والديه، الله يصبر مراته. سعد المجرد مسكين اللي حكموا عليه بالحبس، هذاك المجلده، هذيك المسمومه، هذيك العظيم الطي، وهذيك العنكيره. سيري اختي، اش غنقول لك في هذا النهار؟ انا بغيت ربي عمر الشمس ما طلع عندك. بلاتي اختي، حنا راه بغينا نتضامنوا مع السيد، ماشي نعايروا في السيدة وندعيو عليها. ويلي ويلي اختي، اش دارت ليك؟ انا بغيت ربي عمرك ما تشوفي النهار الزين. عنفه هي مشات معاه، كان هز عليها السيف. ها هي الجملة الشهيرة اللي كيقول كلشي، مشيتي معاه صافي تستاهلي اللي دار لك. ناري اختي كتجبديني، انا باغا نتضامن، سكتي خليني نتضامن، انا كنخاف. انا بعدا كون طاحت في يدي هذيك اختنا ما نكذبش عليك غنضربها. كنتفكر هادي، كنبغي نهضر كنتفكر هادي. اختي انا تنخاف من بنات المدينه، لا صافي بعدي مني، العار العار. انا غنشف عليها، ما نكذبش عليكم، كاع داك l'énergie اللي فيه، داك العصب غنخرجوا فيها. اغتصبها دابا بحيت هي دابا معمرها مسكينه ما مشات مع شي واحد، اول واحد تمشي معاه هو سعد المجرد دار في هذيك الحالة. وانا كانت عندي واحد الفكرة غلطه على شنو هو الاغتصاب. على دابا باش يتسمى اغتصاب خاصك تكوني عذراء، الا ما كنتيش عذراء صافي ماشي بقاش اغتصاب. انا كانت عندي واحد الفكرة غلطه كاع، ماشي هذه هي الفكرة اللي عندي. لا لا، خاصني نمشي نرجع لجوجل نقلب شنو هو المعنى ديال الاغتصاب، حيت كانت عندي انا فكرة واحدة اخرى. والله اختي زعما والله ما نكذبش عليك، كانت عندي فكرة واحدة اخرى. ودابا على هاد الهضرة اللي كتقولي دابا، الا كانت مثلا شي وحده مزوجه ولا مطلقه مثلا صافي ما باقيش تعتبر. ويلي. وهو دابا يا راه هو دوا معاها وبغى يفاريها معاه بالفلوس et tout، باش حيت طلبها وزاوق فيها وما خلى ما دار، وبغى يعطيها الفلوس وبغى يعوضها وبغى هادي. وهي دابا على هاد الحساب الا جا شي واحد مثلا وتعدى عليك وقال لك هاكي واحد 100 مليار صافي غتقولي ليه صافي الله يسامح بخير وعلى خير، اجي نعاودوها كاع مرة اخرى ما كاينش المشكل. وصراحة ممكن هاد القضية، حيت واحد صاحبتي حتى هي قالت لي انا يعطيني غير نص داكشي اللي عطاها وما عنديش المشكل. غير هو شكون اللي غيكون مثلا تيكذب وداير مؤامرة وباغي يطيح واحد الانسان؟ هو هذاك اللي فاش كتعطيه الفلوس صافي كيقبلهم وكيزيد. اما مثلا واحد اللي غتقول لك لا انا بغيت حقي ما بغيتش الفلوس، ما غنتباعش ونشرب الفلوس، يعني راه فعلا كاينه شي حاجة وقيله. شوفي تتجبدي مني الهضرة، انا باغاش نهضر، انا اختي باغا نتضامن مع خويا بعدي مني، انا باغا نتضامن، ما تبقايش تجبدي لي هادشي هذا حيت انت مزويناش، انا تنخاف من هذيك السيدة غادي تقول لي غنضربك غنتفك. شوفي بعدي مني خليني نتضامن. c'est vrai. انا شوفي انايا ما تنقولش بالله راه هو ما غلطش، هو غلط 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 شحال من مرة في ميريكان، غلط في فرنسا، غلط، ولكن ما يستاهلش زعما ديك 7 سنين كلها. ودابا انت كتدافعي عليها الدفاع كامل وانت مامنه باللي غلط، وغلط في ميريكان وغلط في المغرب وغلط في فرنسا 2 مرات، وكون كنتي مامنه زعما بالبراءة ديالو. ناري انت شوفي انت غتغرقيه، انت غير سكتي بلا ما تضامني معاه، حيت انت ماشي انت في بلاصة ما انت في بلاصة ما تدافعي عليه غادي تغرقيه. اسكتي يا اختي يا العار، اسكتي اسكتي صافي. ما فهمتش انا مال هاد العيالات عندنا في هاد المغرب ذكوريين اكثر من الرجال. ويلي اختي، حنا بشر ما معصومينش بالغلط، هو غلط c'est vrai et tout، ولكن الحبس ما تبغيش العدوك. اختي راه كاين شي حاجة سميتها اللي دار الذنب تيستاهل العقوبة، يعني هو الا غلط خاصو يتعاقب، زعما هادشي اللي كاين في قانون Mother Earth. ما عرفتش الا كان شي قانون واحد اخر عندك نتيا زعما ديال صافي الا عطاها الفلوس خاصها تسكت صافي زعما راه خلصها وكلشي. ما عرفتش صراحة، يقدر يكون عندك انت شي منطق اخر، ولكن المهم انا هادشي اللي تنعرف، وهذا ماشي غلط، هذا ما تيتسماش غلط. الا كانت هذه القضية بصح راه كتسمى جريمة، ما كتسماش غلط، داكشي علاش غيمشي للحبس. والحبس زعما راه هي راه خاصو اصلا يكون خايب، زعما ماشي الا كنا حنا واحد الانسان غيدير واحد الحاجة خايبة جريمة مثلا وغادي نعاقبوه بواحد الحاجة اللي زوينة، يعني ما درنا والو، يعني تعاقب بشي حاجة اللي هي خايبة. والحبس خاصو يكون خايب، الا كان الحبس زوين كلشي غيبغي يمشي ليه. راه هادشي علاش ما فهمتش، والله ما فهمت زعما. انا صراحة تلفتيني دابا، خاصني نعاود نمشي ندير مفهوم شنو هو، وخاصني نشوف عاوتاني المفهوم ديال الغلط شنو هو الخطا، شنو الفرق ما بين الخطا مثلا امتى كيكون grave وامتى ما تيكونش grave، وكيفاش خاصنا نتعاملوا مع الخطا. صراحة تلفتي ليا كاع المفاهيم اللي كنت عارفه في حياتي، تلفتيهم ليا. دابا خاصني نعاود عاوتاني كلشي à zéro. وزعما انا دوزت شوية ديال السنوات في هاد الارض، يعني شديت شي شوية ديال المعلومات، ولكن دابا صراحة خاصني نعاود نمسح كلشي عاوتاني ونعاود à zéro، ولا ما عرفتش والله ما عرفت زعما اش غنقول لك اختي، الله ياخذ فيك الحق بالنار. هاد المراة مسكينه كتعاني من في وسط هاد المجتمع واحد المعاناة غير من كلام الناس. هادشي غيوقرك البشر، غيوقرك هاد اللسان هذا اللي كيلدغ بالسم، وتعيشي بخير، تعيشي impec، تعيشي حياتك à l'aise، تعيشي بضمير، تعيشي مرتاحه. وانت دابا يلاه مبحرتي. ولكن اختي البشر ما بغاش يوقرك، ما تيوقركش. ودعيتي فيها وسبيتيها وعايرتيها وتنمرتي عليها، ودابا انت بغيتيهم يقيلوك وانت وباز. اختي والله حتى باز، زعما اش غادي نقول لك، تلفت معاك. المهم ماشي مشكل اختي. غادي نمشي اختي، انا دابا غادي نمشي ناكل. دابا يا سيري تاكلي بالصحة والراحه. نشوفوا هاد السيدة الكبيرة غتكون عارفه كيفاش تيضامنوا الناس، ما تبقاش تخربق عليا بحال هكاك. نسمع اش تقول حتى هي. هذه بحد ذاتها ماشي جريمه. ويلي، وشنو هي الجريمه؟ ما ديروش ليا هادشي. وهذه اللي درتي انت دابا راه جريمه. هذيك راه رايه المغرب، كيفاش هادشي ما ديروش ليا هادشي؟ ورايه المغرب هذيك، اويلي. لا لا، شوف انا نشوفو، بلاتي بلاتي، نشوفو شي حاجة اخرى. هادشي ما هوش، شكيت، بديت نشك بلي كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. ما بغيتوناش نتضامنوا على خاطرنا. ها هو فنان مغربي قديم ومعروف، ما كاينش اللي غادي يورينا كيفاش نتضامنوا من غيره. نتبعوا اش كيقول. بعائلة سعد المجرد. فماشي علاقة وطيدة. ناري نكرو، قال لي ما كنعرفوش. ظاهرة الاغتصاب ما غير واردة، لأن هاد السيدة طلعت معاه البيت، طلعت معاه البيت ودخلت معاه وكلسات معاه قبلا وكذا. انت الفنان الكبير. لا صافي، انا خاصني نمشي نعاود ندير نشوف المفاهيم ديال هادشي، ما مسلكش. التضامن ديالي كيبقى مع والديه bien sûr. الا كان هذا الحكم فعلا هو كيستحقه، راه طبعا القضاء غادي يعرف اكثر منا. حنا متضامنين مع والديه ومع الزوجة ديالو، وكنتمنى ان شاء الله يكون تخفيف الحكم في الاستئناف. كاينين الناس بحالي كيعرفوا يتضامنوا. لا صافي، عرفت راسي ماشي بوحدي اللي مسطيه. لا لا صافي، كاينين الناس. هذا الفرق ما بين الجمهور ديال واحد المنبر اعلامي وماشي زعما الجمهور ديالهم، فهمت، ديك les interviews اللي كيختاروا يدوزوا وهادو اللي كيدوزوا ناس وحدين اخرين. لا لا صافي، رجع لي الامل، الحمد لله. داكشي اللي كنت عارفه هو اللي صحيح. OK، باقي عندي نفس les repères ديالي، ما غاديش نضيع، اوف. انا سمعت على المحاكمة ديالو البارح بانه راه تحكم بالسنين، و bien sûr انا كمغربي حتى حنا راه كنتعاطفوا مع والديه، mais من واحد الجانب اخر الا كان دار هذاك الفعل النيت راه يستحق العقوبه. القانون الفرنسي راه ما غاديش يظلمو، الا كان نيت ثابت عليه هذاك الشيء يستاهل. تبعنا القضية ديال سعد المجرد هذا الاسبوع هذا كامل اللي كانت الحكم ديالو البارح. بالنسبة لي انا عنده دخل في السياسة بشكل كبير صراحة وبزاف، فكنتمناو الفرج عليه. غير هو حاجة واحدة اخرى نقولوها، اللي كيدير الذنب يستاهل العقوبه، حتى هي كتبقى انثى. المهم خلاصه القول، الله يصبر مرته والله يصبر والديه. وهو راه داير الاستئناف، يعني باقي الاستئناف في القضية هذه. غير المحكمة الابتدائية اللي حكمات، ما نقدروا نقولوا حتى شي حاجة وما كناش معاهم وحتى شي واحد ما كان، ما نقدروا نقولوا لا هو اللي عنده الحق لا هي اللي عندها الحق. حاجة وحده باش اعترف هو انه ضربها effectivement، donc هاد الحاجة قالها بفمو ما نقدروش نكروها. شي حاجة اخرى ما اعترفش بها، donc حنايا ما نقدروش نعرفوا اكثر منهم ومن الله سبحانه وتعالى، والحقيقة غتبان غتبان.